السلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وبالف خير وبصحه جيده. اليوم جيت ندير معكم عصير خفيف وسهل. عندنا جوج حبات اجاص اللي هو البعويد، عندنا جوج برتقالات. هنا كناخذوا واحد القطاعه اللي غادي نقطعوا عليها البعويد تاعنا على هاد الطريقة هذه. البنات، قطعناهم على هذا الشكل هذا. دابا كنجيبوا واحد الصحن كنحطوا فيه. البنات، البرتقال حيدوا ليه داك الجلدة البيضاء باش ما تجيش حاره. دابا البنات، كنجيب واحد الكاس اللي غادي نخلطوا فيه هاد الخليط ديالنا. البنات، كنحطوا 2 ملاعق سكر، نحطوا كاس ماء، كنزيدوا كاس اخر. دابا كنجيبوا الخلاط تاعنا، بسم الله. البنات، كيجي على هذا الشكل هذا. دابا نحطوه في الثلاجة ونرجع معكم النتيجة النهائيه. بنات، وهذا العصير ديالنا، الاجاص مع برتقال او بوعويد. حنا كنقولوا ليه بوعويد في المغرب، في بعض الدول كيقولوا ليه كمثرى. وفي نتوما اش كتقولوا ليه في بلادكم؟ كتبوا لي في التعليقات تحت وقولوا لي تحت الفيديو وقولوا لي اش كتسميوه، ونتمنى تجربوه، راه كيجي زوين ومنعش ومفيد في الحرارة. وعملوا لي share وشاركوا الفيديو مع احبابكم واصحابكم. بالصحة والراحه، مع السلامه.